إذا مثل ما شايفين نحن عم نشتغل حاليا على الذهب على فريم ال5 دقائق. هالاستراتيجية هي راح تتألف من 3 مؤشرات. المؤشر الأول هو المؤشر السار، راح نضيفه بهالشكل هذا، نبحث عنه ونضيفه. بعد ما نضيفه مثل ما شايفين راح نجري بعض التعديلات لحتى يكون واضح معنا. إذا مثل ما شايفين هذا هو بشكل مختصر مؤشر سار. هلا اغلب العالم والشيء السائد بشرح المؤشر هذا بيقول لك بمجرد ما تصير الشموع او خط المؤشر مؤشر السعر اعلى من الشموع فلازم تدخل صفقة بيع، وبمجرد ما تصير الشموع اعلى من خط السعر لازم تدخل صفقة شراء. هذا الشيء خاطئ. نحن رح نتبع نفس المبدأ ولكن رح نضيف شرط اخر. الشرط هو على الشكل التالي. لاحظ عندي أنا الشموع كانت بهالمنطقة هاي أعلى من مؤشر السار، وعند هالشمعة هاي بنلاحظ إنه انقلبت النقاط الخاصة بمؤشر سار إلى أعلى من الشموع. العالم بتقلك إنه هون أنت راح تدخل بيع، نحن راح نحط شرط لدخول البيع. الشرط هو على الشكل التالي، إنه أنا راح أجيب خط بهالشكل هذا وحطه عند آخر نقطة بهالشكل هذا. في حال تم كسر هالخط هذا راح ادخل بيع. اذا انا راح ادخل بيع عند المنطقة هاي بهالشكل اللي شايفه امامي. تمام. الشراء نفس الشيء تماما. لاحظ عندي كان هون مؤشر السعر اعلى من الشموع، عند هالشمعة هاي تم قلب المؤشر، فانا راح احط خط عند هالمنطقة هاي، وبمجرد ما يتم كسرها لاحظ عند هالشمعة هاي تم الكسر، فراح ادخل انا صفقة شراء عند هالمنطقة هاي. إذا هذا هو حاليا بما يخص مؤشر السار. ولكن بنشوف انه رغم انه هالاستراتيجية بسيطة راح نحصل على اشارات خاطئة. لحتى نحن نصحح الاشارات الخاطئة ونفلترها ونقلل قدر الامكان من هالاشارات هاي، راح نضيف مؤشر اخر. المؤشر الثاني هو مؤشر EMA 100، راح نضيفه بهالشكل كمان اللي راح نشوفه امامنا. اذا راح نختار هالمؤشر هذا اللي شايفينه امامنا وراح نضغط على الضبط بهالشكل هذا، راح نغير لونه للون الابيض ونغير قيمته للقيمة 100. اذا هلا الامر على الشكل التالي، نحن ما راح ندخل بيع الا اذا كانت الشموع ادنى من مؤشر EMA، وما راح ندخل شراء الا اذا كانت الشموع اعلى من مؤشر EMA. لاحظ عندي هون بهالمنطقة هاي صار عندي مؤشر السار أعلى من الشموع، بهالمنطقة هاي رجع مؤشر السار صار أدنى من الشموع. إذا راح أحط خط عند هالنقطة هاي، في حال تم الاختراق راح أدخل شراء، أنا راح أدخل شراء من هالمنطقة هاي، ولاحظ كمية الأرباح اللي راح أحققها. بهالمنطقة هاي بنشوف إنه عطاني مؤشر السار إشارة بيع وتم الاختراق. لاحظ تم الاختراق بس نحن ما راح ندخل بيع، السبب انه نحن اعلى من خط الموفينج افيرج. بهالمنطقة هاي بنشوف انه هون عطاني اشارة بيع، راح ادخل بيع انا بهالمنطقة هاي، بحط الخط اول شي بهالمنطقة هاي، وبس تم الاختراق بدخل بيع مثل ما شايفين. اذا هيك نحن بنكون فلترنا بعض الاشارات وحصلنا على اشارات اكثر قوة. هلا راح نضيف كمان مؤشر اخير لحتى هالمؤشر هذا يعطينا قوة اشارات اكثر ونحصل على استراتيجية ان شاء الله نسبة نجاحها 90%. طيب راح نشوف هلا نحن حاليا بالاتجاه العرضي مثل ما شايفين. قبل ما نضيف المؤشر الثاني لاحظ مثلا بهالمنطقة هاي المؤشر كان ادنى من الشموع وظهرت عندي اشارة بيع على مؤشر السار. راح نحط الإشارة، راح نحط الخط عند هالمنطقة هاي. فنحن لاحظ أنا طالما ما تم اختراق هالخط هذا ما راح أدخل أنا صفقة بيع. طبعا الخط هذا ما راح يكون مستمر معي للأبد. بمجرد ما يصير عندي تنقل بمؤشر السار أدنى وأعلى من الشموع فراح يكون هون فرصة جديدة ونقاط دخول جديدة. لحتى نفلتر هالإشارات هاي قلنا لكم راح نضيف مؤشر آخر. المؤشر الآخر راح نبحث عنه بهالشكل هذا، هو مؤشر راح نبحث عن SQ بهالشكل هذا. بمجرد ما نكتب هالحرفين راح ناخذ المؤشر الأول سكويز مومنتوم انديكيتور، راح ناخذ هالمؤشر هذا. طبعا هذا المؤشر يعتبر من المؤشرات اللي بيقيس الزخم بشكل قوي جدا.
هلا الاستراتيجية أصبحت بتوقع واضحة للجميع، وصار مبدأ واضح، خاصة الناس اللي عم بتتابعنا بالقناة وعرفت مبدأ عملنا. لاحظ بهالمنطقة هاي مؤشر السعر أدنى من الشموع، تحول مؤشر السعر لأعلى من الشموع، فرح حط أول شيء أنا خط بهالمنطقة هاي، أنا أدنى من خط الموفينج افيرج 100. بمجرد ما تم اختراق هالخط هاد رح أدخل أنا صفقة بيع. لاحظ لحد الآن هون تم الاختراق بهالشمعة هي، تم الاختراق تماما. هلا نحن هون ما رح نتقيد بموضوع إنه أخضر وأحمر، هون بده يكون عندك ديناميكية في العمل. فلاحظ بمجرد ما كانت الأعمدة خضراء أصبحت تقل، لاحظ عندي هون عم بتقل الأعمدة، فهذا دليل على أنه الاتجاه رح يتغير. فأنا بإمكاني أدخل هون بمجرد ما أشوف الشموع أصبحت صغيرة، أو بإمكاني أنتظر لحتى يصير عندي تحول بشكل كامل للون الأحمر، فأدخل أنا بيع بهالمنطقة هاي. مثل ما شايفين راح أدخل أنا صفقة بيع. الشراء كذلك الأمر راح يكون عكس ذلك تماما. بده يكون عندي أول شيء أنا الشموع أعلى من خط الموفينج افيرج 100، وبده يصير عندي انطابق أنا شروط مؤشر السعر مع مؤشر السكويز، لازم يكون باللون الأخضر، أو مثل ما قلنا يكون إنه شموع حمراء قصيرة جدا، فهذا دليل على تغير الاتجاه. هلا ضاع عندنا شغلة وحدة اللي هي إيقاف الخسارة وأخذ الربح. رح ناخذ مثال هون. مثل ما شايفين هون تمت عندي كافة الشروط، قلنا لكم بهالمنطقة هاي رح نحط الخط هون، الخط هذا هو مثل ما قلنا لكم، رح ننتظر الكسر. هون الكسر تم، إذا رح أدخل أنا صفقة بيع بهالمنطقة هاي. إيقاف الخسارة رح حطه عند زيل الشمعة أعلى بقليل، يعني نقطتين أو 3 نقاط. الربح للخسارة رح يكون بين 1 و1.5. هذا الشيء رح تقرره أنت بعد تجربة هالاستراتيجية. هي استراتيجية بسيطة وسهلة مثل ما شايفين على فريم ال5 دقائق. إذا تقيدت بهالشروط هاي رح تحصل إن شاء الله على استراتيجية رائعة وتحقق نتائج ممتازة. هيك شباب بيكون انتهى موضوعنا اليوم. بتمنى منكم في حال استفدتوا دعمنا عن طريق الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. كمان بإمكانكم الانضمام لمجموعتنا عبر التليجرام، هي عبارة عن مجموعة مفتوحة للنقاش في حال وجود أي أسئلة أو أي استفسارات. كمان لا تنسوا تجربة الاستراتيجية هي على حساب ديمو وإعطاؤنا النتائج عبر التعليقات أو عبر مجموعة التليجرام، سواء كانت هالنتائج هي إيجابية أو سلبية. طبعا في أحد الأشخاص معلق لي تعليق أنه أنت دائما بتركز بشرحك على فرص الربح وما بتركز على فرص الخسارة. دائما شباب نحن عم نقول لكم أنت لما عم تشتغل سكالبينج ما رح تنتظر انه انت بصفقة رح تحقق 100 نقطة او 200 نقطة. انت لما عم تشتغل سكالبينج فانت عم تبحث عن بين 10 و20 نقطة فقط. فانا يعني ما بدي اقول لك هلا بضمن لك اياها بشكل 100%، يعني بضمن لك اياها ان شاء الله بنسبة 90% فما فوق، انه هي الاستراتيجية هي في حال تقيدت بهالشروط هي رح تحقق نسبة نجاح هائلة جدا بنسبة نقاط لكل صفقة بين 10 و20 نقطة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.